خشكتك يا ابو بكر البغدادي، نيش اختك باختك يا كلب ابن الكلب، يا 16 كلب، يا بلة العيل بكس اختك. انت ما تعرف مقدم ابو كيس ويجي عليك ولا وين تخلص؟ والله قلت لك بالهاي هاي شفتها مال براسكش، والله حرامه بالبندقيه لو بالناتو اقتلك، والله بالهذا هذا شفته اقتلك، والله بالهذا مال خنزير، والله اضربك واحد انيس اختك باختك يا كلب ابن الكلب، يا 16 كلب. نحن ما خوفنا، ما خاف بيشمركه مالتنا، ما يخاف من الانتحاري مالتك، لو مال انتحاري مالتك، انتحاري مالتك قندره ابن القندره، يا انيس امك اخواتك، انيس خالك، انيس عماتك، انيس طيزك يا كلب ابن الكلب، يا بلة العير بكس اختك، يا منيوك، يا منيوك مال بغداد، يا عمر، يا عمر انيس عمر زين يا ابو كلب ابن الكلب، يا ملاي هولاد لا خشكو دايكي تبجيب، والله لو تتبرم، والله قاتل تبرم، والله خشكي تدجم، والله خشكي تدجم تكيبه تشي ملا شبان، والله لا قزو خشكي تدبم دي ما تصيني لقفس لبيشمركه باقر بصوتن، والله خشكي تدجم بقى جفتي براسكش يك جفتي براسكش لا خشكي تدجم. ابو بكر البغدادي انت تخوفنا على الانتحاري، لو على بيشمركه بالقفص خوفنا، بيشمركه ما يخوف منك يا بلة العير بكس اختك، قليل باقي عليك، باقي كم يوم والله هجوم الموصل يجي، والله ابو تيتو يجي بالهاي بندقية، والله ما اخاف عليك، شوف والله حرام اقتلك بالبندقيه لو بالناتو، والله اقتلك بالهذا هذا رمي بالرصاص، هذا والله اقتلك، شوفها والله ليتك بالهاي بندقية، والله طيح حظك لا على ابوك لا ابو شرفك لا ابو جابه هنا بالعراق. يا شبان ملاي شبان، والله خشكي تدقم بقوة، والله جني تدقم، والله خشكي ودقم. ابو بكر البغدادي ليش امك ليش اخواتك، انا مقدم ابو تيجو يجي عليك وخسروا خدي قلبت وديقا مشي افرض بها زيادة من هذيك المقدم جماعة السلفة ما هن.